بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. مرحبا بكم البنات، مرحبا، اهلا وسهلا. جيتكم فيديو جديد البنات من كعبتين عظم باش نعملوا كيكة بحاجات بسيطة في الدار عنا. هذا وقت اللي صغيرنا يطلب منا عنا باش نعملوا حاجة حلوة في الدار ولا نشروا له حاجة حلوة في الدار، نجموا نعملوها بأبسط حاجات اللي عنا في الدار الموجودين. أنا لقيت كيما كعبتين عظم، باكو سكر، باكو فانيليا، 4 مغارف، 5 مغارف سكر، طريفة حليب، شوية فرينة، شوية زيت، وتجي ما شاء الله إن شاء الله تجي بنينة. هيك وطريف زيت ورشة ملح. وعندنا الكاكاو، ونجمو نعملو منها كيكة بنينة. بأبسط مكونات اللي عنا في الدار. ساعات يبدا ما عندناش فلوس باش نشرو، سبحان الله ساعات الواحد ما يلقاش، ما يبداش عنده طب باش يشري حاجة حلوة من الشارع، كل شيء غالي، يولي يعمل حاجات في الدار أنظف وأبن. وبمكونات بسيطة، الكل أم وكل ربة بيت. البنات الفرينة أنا عملت كما غير حكار، أو كيفاش هي، لا تخليها جارية برشا ولا تخليها ولا تكثرينها الفرينة تجي كاسحة، معناتها تبدا بهي. نزيد شوية فرينة باش نصب مع الفرينة هذيك اللي خليني نصب معاها باكو خميرة بتاع جاتو. هاو البنات تبدا متماسكه، ما تبداش هيك، نتحصلوا على القوام هذا. حتى الصغير ينجم يهز منها كوتي. او كأنا عملتهم او باش نجمو نصبوها البنات. انا صبيتها في حلة بتاع بلاستيك. اليوم 1 ماي، أنا قاعدة في الدار وبنتي توا العشية قالت لي نحب حاجة حلوة، هاي قلت لها نعمل بنتي كيك. مشيت اللي لقيت عندي في الفريجيدان خرجت. نجم غدوة سبت تهز منهم goûter، خاطر يبدو كعبات كعبات. انا وليت نحب نعملهم كيما هكايا، يبدو كعبات كعبات هاكا، تهز منهم هي goûter وناكلو منهم في الدار. اللي بقالي باش نجيب طريف زبدة وندهن بيهم الطبق ونعملها مكعبات، خاطر انا لقيت اللي عندي 6 كعبات هذوكم وفاو عليا. ان شاء الله كي نخرج توا نزيد نشري منهم، خاطر انا مكثر ديما نعمل كيما هكا، ديما نقرا حساب بنتي اللي باش تهز منهم goûter. وحاجة نظيفة في الدار وبنينة وبأبسط حاجة، مكونات بسيطة. هاكا بعد ما صبيت الخلوط الكليكة لقيت تفكرت الكاكاو، جبت شوي كاكاو وشوفوا البنات شنو عملت. هذه فكرة نجمو نعملوها. صبيت شوي كاكاو وباش نقطر عليه شوي ماء، خاطر حليب ما عنديش، لقيتو فاء، مشيت للفريجدير لقيتها وفات الحليب ما عنديش. هاوك عملت عليه شوي ماء خاطر انا تفكرت، وكان بعد ما كملت صبيت وقتها معه قلت ليه خلينا نعمل ترى الفكرة هذه شوفها تنجحش. هاكا صبيت له شوية ماء، هاكا صبيتهم كل كعيبة عملت لها طريف خاطر بنتي تحب الشوكولاتة. هما الصغار الكل يحبوا الشوكولاتة. هاك وهذه كيكات بأبسط مكونات، واللي عجبه الفيديو يحط لنا like واشتراك، ومرحبا بكم تنورونا. وتوا باش نهزو نحطوها في ال four يطيبوا، نمسحو قبل الطبق ونهزو نحطوها في ال four مدة 25 دقيقة. هاكا مسحت الطبق هناك الشوكولاتة اللي تبزعت عليه. وتوا البنات باش نحطها في ال four تطيب، وهذه بعد ما طابت البنات خرجتها، ان شاء الله تعجبكم، واللي عجبته ما ينسانيش من جاماتكم commentaire وتعليق كيفكم مزيان حلو. وشكرا شكرا للجميع، وجزاكم الله كل خيرا. وهكا البنات خاطر هذوميا مازالت سخونه، كي يبردوا ما يعاش يتنحى من الملح. هذه انا تحتها مازالت اوك. ندكم مشاهيكم ان شاء الله قسمكم في الجنه. شكرا للجميع.